أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة رعب بعنوان لا تلمسها. حدث هذا عندما كنت في 12 فقط من عمري، لكن وقتها لم أكن أبدا أخشى الأشباح، بل على العكس كنت أسخر من هذه القصص التي يدعيها البعض من الأشخاص عن رؤيتهم للأشباح والظلال أو حدوث ظواهر غريبة معهم. لكن كل هذا تغير عندما انتقلت عائلتي إلى منزل جديد بالنسبة لنا، لكنه قديم جدا من حيث تاريخ البناء والطراز. هل تعتقدون أنني خفت من هذا المنزل فقط لأنه قديم؟ لا على الإطلاق، لكن ما حدث معي كان كالآتي. عندما ذهبنا لإلقاء نظرة على المنزل قبل أن ننتقل إليه، كان معنا سمسار العقارات. أذكر أنه قال لنا وقتها عن بعض الأشياء القديمة التي تركها أصحاب المنزل الأصليين، فقط لا تلمسوا هذه الأشياء وسيكون كل شيء على ما يرام. وأذكر أيضا أني سخرت منه بسبب هذه الكلمات التي لم أصدقها، ولمست تلك الأشياء ونقلتها من مكانها وسألته بسخرية إذن لما لم يأخذوها معهم، لكنه لم يجيبني. الساعة 11 أول ليلة لنا في المنزل الجديد، كنت مستلقيا في سريري استعدادا للنوم في غرفتي ذات الأرضية الخشبية القديمة والتي تصدر صوتا مزعجا كلما مشى عليها أحدهم. أغمضت عيني لأنام، عندها سمعت صوت باب غرفتي يفتح، ثم سمعت صوت خطوات تقترب أكثر فأكثر من سريري. في البداية اعتقدت أنه شقيقي، لأنه يحب دائما مضايقتي ومحاولة إخافتي، ولأفسد عليه متعته نهضت بسرعة وأشعلت المصباح الذي بجانبي، لكن لم أجد أحدا ولا أي شيء، أنا الوحيد بالغرفة. نظرت إلى الباب الذي سمعته يفتح قبل قليل فوجدته مغلق. كنت سأعود للنوم، إلا أنني لمحت ما بدا لي بأنه رجل يرتدي قبعة سوداء. لم أصدق ما أراه، وأقنعت نفسي بأنني أتوهم لا أكثر، خاصة أنني لمحت ذلك الرجل بطرف عيني ولثوان قليلة. لذلك أظلمت الغرفة مرة أخرى وعدت لأحاول النوم، لكن بقيت مستيقظا في سريري ل30 دقيقة تقريبا، كانت بالنسبة لي 30 عام. بعدها سمعت صوت الخطوات في غرفتي مرة أخرى، وفجأة شعرت بأن شخصا ما يقف على سريري، فصرخت من شدة الخوف. فجاءت أمي مسرعة، لكن كان زائر غرفتي صاحب القبعة السوداء قد اختفى. بعد هذه الليلة قررت ألا أنام في هذه الغرفة مرة أخرى. سألت والدي إن كان قد شاهد في حياته أي ظواهر غريبة، فقال لي بالتأكيد عدة مرات أيضا، كما قال لي أنه في هذا المنزل وفي غرفة الطعام بالتحديد رأى الرجل نفسه الذي رأيته في غرفتي، كما شاهده أيضا في الشرفة وعدة أماكن مختلفة في المنزل. وفي نهاية حديثه عن الأشباح والظواهر الخارقة للطبيعة، قال لي والدي لا داعي للخوف منهم، فطالما إنك لا تتدخل في حياتهم لن يتدخلوا في حياتك. بعد أن سمعت هذه الكلمات من والدي ما عدت أهتم أبدا بما قد يفعلونه طالما لن يضروني، على الرغم من أنني رأيت صاحب القبعة السوداء مرات عديدة بعدها. شكرا لمتابعتكم وي، سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة ومشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من وي.